تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك وأيا كان جنسك وأيا كانت جنسياتك. خليني بس أتأكد لأن الإنترنت كانت جميلة قوي شكلها برضو كده إيه الأشياء ممتاز جدا. طيب يعني شوفوا الأكشن والحاجات الحلوة. في خدمة جديدة كده عملنا فيها أبجريد لسرعة الإنترنت، فخدنا إنترنت سريعة قوي. فواضح إن الجهاز مع الإمساك يعني ما استحملش سرعة النت. المهم الحمد لله يعني كلمنا خدمة العملاء وكانوا معانا بقى خطوة بخطوة وظبطنا الدنيا الحمد لله وكله زي الفل. اكشن، بصوا لازم يحصل حاجات كده احيانا، اكشن كده تتعامل معاها بروقان وتنطلق وتبقى مستمتع وانت عمال تحل المواضيع. واضح ان كمان في حبايبنا في المغرب العربي كانوا كان في ميعاد فطارهم، فشكل تعطلنا لغايه لما يفطروا. شكل طاقتكم جميله قوي يا ولاد الذين، ما شاء الله عليكم. ده اول لايف اعمله في رمضان. حابب اقول لكم كل عام انتم بالف خير، ربنا يجعله برمضان بالخير عليكم دايما وبالنفع وبالسعاده وبالبركه وبالغفران وبالرحمه دوما يا ارحم الراحمين. انا يعني رمضان ده قررت كده اركز على نفسي شويه في كذا حاجه بعملها، في حاجات متفرعه، فانا بحب التركيز فقلت اركز اكتر. وستجنو ثمار هذا التركيز بمشيئه الله الاشهر القادمه سريعا. عاملين شويه تطويرات رائعه جدا بصوره كبيره، اهمها ان احنا فرمتنا موقع الأكاديمية بالكامل وقعدنا بناءه على مدى عام كامل بمنتهى الدقة. هيعجبكم بمشيئة الله. كمية فيتشرز قوية جدا، أقدر أقول بأريحية أنه يعتبر أقوى موقع في المجال بتاعنا في العالم وتحدي. هعيدها تاني، أقوى موقع في المجال بتاعنا في العالم وتحدي. يمكن ده خد مننا وقت طويل، ومع إطلاق الأكاديمية الجديدة كورس البداية عشان كده أخدنا وقت فيه. والبداية يعني بشرة خير بقى مع الأكاديمي الجديدة إن شاء الله الرحمن. هتبقوا بالنسبة لكم البيت الجديد بتاعكم وهتستمتعوا بيه طول الوقت. اللايف النهاردة هنتكلم في بعض الحاجات، هنتكلم ليه بعض الناس مش بيستفيدوا بالمعلومات اللي هم بيحصلوا عليها وبيتأخروا وبيتعرقلوا. ايه عواقب ان انسان يبدأ خطأ. وقبل ما نعمل ده هنتكلم شوية عن كورس البداية. النهاردة اللايف بعنوان بداية التمكين، وهسأل سؤال كده. اللي ما حضرش اللايف اللي فات اللي كان بعنوان كيف تعيش التمكين، واللي حضره، اللي ما حضرش هتلاقيه ما يعرفش المعلومات اللي فيه. فلو سألته عن التمكين هتلاقيه دلوقتي ايا كان سنه ايه باني معلوماته على الظن. واللي حضر لايف كيف تعيش التمكين هتلاقيه اتفاجئ بمعلومات ما كانش يعرفها عن التمكين، وبدأ يدرك حاجات مهمة لما يعملها. من أهمها أن التمكين عبارة عن درجات، وبالتالي إن لم تستطيع التمكن في بدايات التمكين، إزاي بالمنطق توصل لنهايات التمكين وعظم التمكين وتأثير وقوة التمكين اللي بتكون فيه كل ما في الأرض بمشيئة الله بتقدر تستمتع بيه في أي وقت وفي أي مكان في أي بقعة على الأرض، وتبقى حر عايش متنعم بالنعم اللي ربنا وضعها في الأرض. وفي قصة هبدأ بيها كمان عشان تبقى محفزة ليك شوية وتأملها معايا بوعي. شاب اسمه كريم مثلا. الشاب ده خريج كلية هندسة، اتخرج من الكلية كله حماس وطاقة، عاوز يبدأ يطور حياته. سمع دورات كتير وشاف فيديوهات، والمجال دلوقتي بقى فيه بسم الله ما شاء الله ناس رائعين بيقدموا معلومات في مختلف المجالات. أصبحت المواضيع شيقة جدا، مواضيع كبيرة ومهمة، وبقى عنده حجم كبير من المعلومات. قاعد يقرأ وهو متحمس وحط رؤية قدامه ورقة وقلم وبدأ يكتب أحلامه، عايز يحقق إيه وعاوز يعمل إيه، وكان عنده طاقة حماس رائعة جدا، وشايف إن هو هيبدأ يعمل تطويرات كبيرة في حياته. معلومات من هنا، معلومات من هنا، معلومات من هنا، يوم بعد يوم، شهر بعد شهر، سنة بعد سنة، ولقى نفسه لازال تقريبا واقف في مكانه، بس عنده حصيلة معلوماتية كبيرة. وكل ما يبقى فيه معلومة جديدة تلاقيه عنده فضول رهيب يروح يسمعها ويتفرج عليها، وعمال يجمع يجمع يجمع، كأنه من الآخر عمال يحشي معلومات. فجأة بدأ يصاب بالإحباط،
بدأ يصاب بحالة من الألم، بدأ يجيله أفكار: هو أنا ماشي صح؟ هو أنا فعلا على الطريق الصحيح؟ بدأ يلاقي بعض الناس بتتكلم في انتقادات، فبدأ يشك ويصدقهم، يقول: إيه ده؟ تصدق ممكن يكونوا بجد، لا يكون اللي أنا فيه ده وهم، لا يكون اللي أنا فيه ده كلام مش حقيقي. فبدأ يترج من جوه، وشوية يقول: لا، ما ازاي يا جماعة، ده المعلومات كانت مهمة قوي، ده انا فعلا حصل لي تغييرات حلوة في حياتي على مستوى المعلومات. انا لو حد سألني دلوقتي هقدر اجاوبه اجابات رائعة بمعلومات دقيقة. لكن اخبار رزقي ايه؟ اخبار يسر حياتي ايه؟ اخبار انا عايش ليه ورسالتي ايه في الارض؟ بعمل ايه اليومين دول؟ الدنيا هنا فيها احباط، فيها صدمات، فيها اكتشاف ان انا فعلا ما حققتش النجاح ولا الخطوات الكبيرة اللي كنت محتاج أعملها. بدأ يتضايق، يتألم، يتوجع، يحبط شوية، يسمع معلومات يبص لها كده بفتور وكسل، ما عادش بنفس الحماس بتاع زمان، ما عادش بنفس الطاقة. بيسمع معلومات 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 لدرجة إنها بقى طعمها ماسخ، ما عادش ليها طعم، لأن هو زي ما يكون تشبع بالمعلومات. شوية بشوية دخل في حالة سيئة من المشاعر السلبية، بدأ يحصل له مشاكل، بدأ يدور على أي شغل عشان يدخل فلوس، اشتغل شغلانة مش هي اللي بيتمناها، ولكن لأنه مزنوق رضي بقليله، ومع ذلك ضميره عمال يأنبه: مش دي الحياة اللي أنا عايزها، أنا متأكد أن مستحق أفضل من كده. فبدأ ضميره يأنبه أكتر ويعذبه أكتر، فيقوم متحمس تاني ويقوم مدور تاني وداخل كده: أنا هنوي بقى بجد وهبدأ أدور وهبدأ أعمل. ويقوم قاعد يدور ويشوف كتب يقعد يقراها ومعلومات هنا ومحاضرات هنا وبودكاست هنا، وقاعد يسمع بودكاست طول الوقت، وبرضه لسه في مكانه متعرقل، بياخد مبلغ شهري مش مكفيه. هو متأكد من جوه إنه هيبقى حاجة، ومتأكد من جوه إنه هينجح وهيبقى حاجة رائعة. وبعدين في يوم لقى إعلان كده لحد متخصص، فراح مقرر إن هو يحجز عنده جلسة. تواصل معاهم، لقى الجلسة بتاعته غالية قوي عليه، مش قادر عليها. بدأ يحبط أكتر ويتضايق ويتألم: هو لينا كده؟ طب ليه الجلسات غالية كده؟ إيه الأسعار دي؟ أنا مش قدها، طب أنا هعمل إيه؟ قعد يدور تاني، لقى حد تاني متخصص، تواصل معاه، قعد يتكلم معاه، وفي الآخر سأله سؤال، قال له: هو أنت عايز إيه بالظبط؟ مش عايز أسألك أنت إيه المعلومات اللي عندك ولا حجم اللي أنت خدته، أنت بنفسك عايز تعمل إيه وخططت عشانه إزاي وبدأت إزاي؟ فاتصدم كريم إنه ما كانش حاطط خطة من الأول ولا واضح في ذهنه أنا عايز إيه بالظبط. اكتشف وهو قاعد مع المتخصص ده إن هو ده في طرق وفي حاجات بتطلع قدامي، والفضول هو اللي كان بيحركني، الرغبة في إني أعرف هي اللي كانت بتمشيني، مش أنا عايز إيه بجد والمعلومة دي دلوقتي متماشية مع اللي أنا فيه ولا لأ. وده اللي كان ملخبطه. عرف وبدأ يبدأ صح، بدأ ياخد الخطوات الحقيقية، فهم من هذا المتخصص إزاي يبدأ بداية حقيقية، بدأ يتدرج، بدأ فجأة يلاقي معلومات لما خدها صح بناء على الهدف اللي هو عنده، بناء على أدوات استفاد منها وبدأ يطبقها ويسقي المهارات عنده مهمة كانت أساسية قبل المعلومات. انتبه إن المعلومات بلا مهارات ألم، عرقلة، عذاب، لكن مهارات بأقل قدر من المعلومات تطور، انطلاق، نجاح للأعلى، يخلينا استفيد أكتر وأكتر من أبسط المعلومات. بعد ما عمل كده اكتشف إنه المعلومات مجانية لو شافها بتفيده جدا. بدأ يكون نجاح أكبر، ينتقل من شغلانة أعلى، جات له فكرة بدأ يشتغل فيها، بدأ يعمل فلوس، أخذ دورات أكتر، بدأ يتدرج، بدأ يستمتع. بعد كده بقى عنده مبالغ أكبر،
موضوع الفلوس عنده ما عادش فيه مشكلة، قدر يتعامل مع مختصين أكبر، مع ناس ممكن تكون أسعارهم أعلى، اكتشف إن عندهم معلومات أكتر بكتير، بس كانت مش مرحلته لما كان مزنوق وكان عنده مشكلة. فهم إن الحياة متدرجة، وإن أنا ما ينفعش أبقى الطاقة بتاعتي عالية وأنا مش محدد أنا هعمل إيه، وأنا عايش هوائي كده من غير ما أكون فاهم أنا همشي إزاي، وإيه الخطوات اللي محتاجة أتعلمها، إيه الأدوات اللي ممكن تكون معايا في إيدي، إيه المهارات اللي هكتسبها. وبالتالي بدأ ينتبه إن مش المهم الحصول على المعلومة، ولكن المهم معرفة إزاي هستفيد من المعلومة، إزاي هتطور بالمعلومة، إيه الأدوات اللي هستخدمها مع المعلومة لإخراج أكبر نفع منها في الهدف اللي أنا عايزه. وعشان كده تحديدا، وعشان قصة كريم، قررت أعمل كورس البداية. لما طورنا الأكاديمية وغيرناها كلها عشان تكون مستوعبة الأعداد الأكبر اللي بدأت تدخل الفترة اللي فاتت، قررت أعمل تطوير في بعض الكورسات عشان تبقى بالنفع أكبر والإفادة بتاعتها أعلى. وبدأت أسأل الناس اللي واخدين مثلا قوة الكلمة والتفكير، فوجئت إن عندهم معلومات أساسية مش موجودة، حاجات مهمة جدا لازم يبدأوها مش موجودة. فاستغربت جدا، شفت ناس واخدين كورسات متقدمة أكتر، لقيت ناس محققين حاجات رائعة ومبسوطين. فسألته طب أنت عملت كذا بالمعلومات اللي في الدورة دي؟ يقول لي لا، هو المفروض انك تكون عملت كذا وكذا وكذا. يقول لي طب ازاي؟ بس انا الحمد لله زي الفل. دي انت زي الفل من منظورك، بس انا اللي عامل الكورس عارف انه يديك اكتر من كده. فاساله عن مهاره معينه الاقيه اتلخبط، مش عارف يعملها كويس. طب مهاره تانية مش عارف يعملها كويس. بكلم حد تاني، خدنا ناس عشوائيه كده من الاكاديميه، لقينا حد متعرقل في حاجه ومتلخبط فيها وواقف بقاله 4-5 شهور. يا راجل طب ما ده طبيعي ان اي حد يدخل اي يعني دورة زي كده او المجال بتاعنا بصفة عامة دي تطلع له، ده انا عامل فيها فيديو من زمان اسمه كذا. طلع ما شافش الفيديو، فيديو كان موجود على الانترنت من الحلقات بتاعت زمان سي الفيديو. فقلت طب ما فعلا هو هل اللي عايز يدخل يطبق بجد لازم يكون شايف كل المحتوى اللي موجود، اللي هو في حاجات شبه بديهية وفي حاجات مهمة جدا حتى مش موجودة في المحتويات المجانية، وفي نفس الوقت في حاجات تانية احنا درسناها في علم النفس من زمان فهي اساسيات اصلا. زي بالظبط اللي ناوي يدرس مال او اعمال، في اساسيات في المال قبل الحاجات الجديدة. اللي بيدرس برمجة في اساسيات في البرمجة قبل الروائع الجديدة. اللي فاهم يعني ايه الكودينج مثلا، ما الكودينج اساسياته واحدة، وبالتالي بتتفرع بعد كده بلغات برمجة كبيرة. اللغة دي هي المهارات اللي ما بعد الكودينج. لو حد مش فاهم برمجة اساسية مش هيعرف يبدع في الكودينج. لو حد اصلا ما عندوش الاساسيات بتاعت مثلا ان هو يطبخ، المعلومات الرئيسية الاساسية في الطبخ، وداخل يطبخ، ممكن يبوظ الدنيا، ممكن يعمل حاجة تبوظ الاكلة او يعمل مشكلة كبيرة. فقررت اركز ازاي الانسان اللي هيدخل يتطور يستفيد اكبر استفادة. وعملت رحلة بحث بقى مع الناس في الجلسات، كل ما اقابل حد كده واساله واشوف ايه اللي واقع فيه مشكله، ايه اللي معرقله، واطلعها واكتب هنا واكتب هنا. خلال الفتره اللي فاتت قلت لا خلاص بقى، قبل ما اعمل تطوير قوه الكلمه والتفكير لازم اعمل كورس قبله اسمه البدايه، يكون بدايه لاي تطور ايا كان. وبالتالي كان كورس البدايه اللي بعديه بمشيئه الله هيحصل تطويرات في كذا حاجه في الاكاديميه ان شاء الله. لكن كان الاهم، انا بصراحه خليني اكون صريح معاكم، لو انا هدفي ان انا اعمل فلوس كنت عملت كورس من المتقدمين. الناس كلها قاعده اللي واخدين الكورسات في المنهج الاكاديميه وواصلين لمراحل عاليه عايزين اللي بعده، عايزين اللي بعده، واللي بعده هينزل بسعر اصلا عالي يعني. لكن انا يهمني اكتر ان الناس تستفيد صح وتعرف ايه المشكله. يعني انا حطيت بالنسبه لي، احنا دارسين حاجه في علم النفس اسمها المنحنى الاعتدالي، شارحها بالتفصيل جوه دوره البدايه. فيهمني النسبة اللي بتاخد الدورات تفضل أعلى عدد منهم هو اللي بيجيب أفضل نتائج وأحسن نتائج في حياته. عشان أنا كنت ناوي يعني أشرح شوية قبل ما أطلق الدورة، بس عشان ما أخرش الفريق لأن هو يعني ما أخرهم معايا ومطبقين بسم الله ما شاء الله عليهم. خلوني
اعلن الآن ديليسيبس اعلن الآن بسم الله الفتاح إطلاق دورة البداية رسميا على أكاديمية عمارة. الناس يقدروا الآن يشتركوا فيها، يتفرجوا عليها من دلوقتي. انوي وانت داخل كده انها تبقى بمشيئة الله زي الGPS بتاعك للتطور القادم في حياتك. انا قايل توصية مهمة في الفيديو بتاع المقدمة، اللي عاوز يعرف اكتر كمان عن البداية الفايل المقدمة فايل مجاني مفتوح، هتقدر تعرف الدورة ومحاورها وبتتكلم عن ايه باستفاضة بمشيئة الله. واللي ناوي يعمل كده ان شاء الله، انا حتى قايل نصيحة كده عشان تستفيد بجد، يفضل اي مجال انت بتتطور فيه دلوقتي اعمل له بوز، وقفه، اشرب معلومات البداية، لانها هتفاجئك بمعلومات يعني هتبقى، انا في ناس كانوا بيتصدموا منها انه ما كانش واخد باله منها. هديك مثال، مثلا في مراحل للتطور. لو انت في مرحلة لسه في الاول ودرست حاجات عن الفلوس مثلا، وقعدت خدت كورس عن المال، هتلاقي نتائجك سيئة، النتائج بتاعتك سيئة ومتلخبطة، لانك ما عندكش المعلومات الاساسية اللي تنقلك من المرحلة دي لدي قبل ما تكون جاهز تستقبل المال. تخيل مثلا اللي يروح يدرس عن العلاقات مثلا وهو لسه في المرحلة الاولى، بتلخبط الدنيا عنده وهو مش منتبه. اللي بياخد خطوات قبل خطوات، هو اصلا في ناس مش واخدين بالهم ان في خطوات تمهيدية، او يعني خطوات ربنا قالها لنا في القرآن: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. فالأطوار دي في أطوار في الجسد وفي أطوار في العقل، في الوعي. انتبه بقى، ينفع النهاردة طفل لسه مولود في بداية أطواره أروح أكله فسيخ، ولا أكله مثلا لحمة، حتة لحمة كده حلوة هوبر ورك مثلا، ولا موزة؟ ممكن يموت فيها. ليه؟ دخلت له أكل بتاع مرحلة متقدمة وهو لسه في الطور البدائي، محتاج حليب فقط. فهمت أقصد إيه؟ فلما يكون إنسان دلوقتي وده اللي بيلخبط الناس، إن هو دلوقتي عنده الدورات بسم الله ما شاء الله الآن بقت متشعبة جدا، أسامي كتيرة جدا، المدربين بقوا كتير في المجال، وبالتالي أسماء كتير وإنت مش عارف تحدد إزاي إنت مرحلتك فين. فالبداية هتخليك تعرف بالظبط انت فين ومحدد فيها المستويات، وكل مستوى ايه المعلومات اللي يبحث عنها ويقراها دلوقتي. ما تاخدش حاجة قبل ده، ظبط ده الاول، خد المعلومات اللي حواليه ثم انتقل لدي. لو انت في المستوى ده فدي المعلومات الاساسية اللي تاخدها في المستوى ده، انتقلت للي بعده وعامل لك تيست كده في مستوى رقم 1 ب16 نقطة، هتعرف انا فين بالظبط، ونسبة انغماسي في المستوى الأول ده قد إيه من النقاط دي، فتبقى عارف أنا ماشي إزاي. وهتفهم بقى، هتقول وأنا بقول ليه ساعات بلاقي ناس خدوا دورة أنا واخدها عاملين نجاحات رهيبة جدا. وخلي بالك بقى، المعلومات الأساسية دي قبل أصلا الاستحقاق، لأن الاستحقاق الناس فاكرة أن الاستحقاق عبارة عن مجموعة أفعال. لا بالعكس، في استحقاق كمان مبني على الترتيب. يعني أنا النهاردة ركز معايا كده، لو أنا هزرع زرعة، هل ينفع أسقي وأحط مية قبل ما أحط البذرة؟ طب يلا، حطيت البذرة وسقيت المية، هي كده هتزرع وتنبت؟ ولا لازم أكون شايف إن التربة أصلا مناسبة والبيئة اللي هزرع فيها مناسبة لنوع الزرع اللي هزرعه؟ فإذا في خطوات، لو أنا ما فهمتش الخطوات دي كلها الدنيا هتبوظ. حد النهارده هيطبخ طبخة، هينفع يحط الحاجات في الفرن وهو لسه ما جهزهاش وما رتبهاش وحطها في صينية وجهزها وآخر مرحلة الفرن؟ فهي خطوات، كل حاجة في الكون عبارة عن خطوات. وخلي بالك بقى، أحد الاكتشافات المذهلة اللي أخدت بالي منها، مش ربنا نهانا عن اتباع خطوات الشيطان؟ أهو الشيطان بيعمل خطوات مدروسة لا يمكن يغيرها، بتبدأ ببساطة وتاخدك تدريجي خطوة خطوة خطوة، لأنها مبنية على خطوات مدروسة، بيحقق النتيجة إنه يجعل الإنسان فقير. الشيطان يعدكم الفقر. مش هيجي لك مرة واحدة بالخطوة الأخيرة ولا خليك فقير أو روح اعمل كذا واعصي ربنا، وياخدها خطوة خطوة. وإيه بقى؟
وراكز وهادي ومش مستعجل. ولما يخليك انت عاوز تبدأ يقوم ببساطة موسوس لك ومخليك مستعجل، خد الخطوة دي لسه دي الأول يا عم، انت هتستنى، ادخل على كده على طول. تقوم انت ملخبط الخطوات، تقوم انت متعرقل، وهو كالباشا كده ابن الذين ابو فانيلا واخدك حتة حتة وانت مش واخد بالك. الغريب بقى ان الناس اللي ياما استعجلوا، وبعدين شوف سبحان الله، انا يمكن من فضل ربنا بشكر ربنا 1000 مرة ان دراستي كانت نفسية من الاول، فانا عامل الاكاديمية كلها عبارة عن منهج متكامل متشعب كده لكذا منهج: منهج النعيم، منهج الحياة الطيبة، بعد كده نعمل منهج المال والاعمال. بس لما اخلص ده الاول، لما اوصلهم للمراحل بتاعتهم اللي هي فعلا ما شاء الله تبقى شاملة الاساس اللي يخلي الناس مستعدة للمال والاعمال، هدخل بقى في المال والاعمال. فانا عاملها بمنهجية، فتلاقي دايما الكورسات اللي في الاول اسعارها في متناول الجميع. يقوم الشخص مثلا يجي عايز يجري بسرعة ياخد الكورس المتقدم العالي، وتلاقيه طالع عينه وعمال يلم. يا عم طب ليه بتثقل على نفسك؟ ما تاخد البداية الأول، ما تستعجلش، أو الحاجات اللي في الأساس ثم تدرج. دلوقتي أنا كنت قايل إن قوة الكلمة والتفكير هو الأساس، لما اكتشفت إن في ناس لأ، ده في حاجات أساسية قبله محتاجة تكون عارفها. فالبداية دلوقتي هو الأساس. البداية هو أساس كل دورات أكاديمية عمارة، وكل دورات أي مجال هتاخده أيا كان، جرافيك، هندسة، إخراج، تصوير، أيا كان. ليه بقى؟ لأنه بينمي المهارات بتاعتك اللي انت هتحتاجها أصلا للتطوير. وكل مهارة من دول لو نميت مهارة واحدة بس هتقفز أضعاف في الكورس اللي كنت بتاخده أو الكتاب اللي كنت بتقراه. هيخليك بمشيئة الله بمعلومات بسيطة تطور نفسك وتلمس النتائج كل شوية. فتلاقي نفسك بدأت الأول بكورس على قدك تتطور، حتى اللي كان خد كورسات متقدمة اسمع كلامي، ما تتغرش وما تستعجلش. حتى لو فعلا ما شاء الله انت شايف انك بتلاقي نتائج كويسة، انا بقولك اهو لما ترجع تشوف البداية هتقول يا الله انا بشكرك يا رب ده انا خدت المعلومات دي الاول، لانها هتطور لك اللي انت بتاخده وهتلمس نتائج. ولو كنت خلصت اي كورس عند اي شخص ايا كان ورجعت تشوف المعلومات دي، هتلاقي وعيك باللي انت بتطبقه بقى اعلى واستفدت اكتر بكتير، لاني عامل لك برنامج عملي. عشان كده مهم جدا في دورة البداية، في اوقات بقولك فيها لازم تنام دلوقتي، لان انا عارف ان اللي بيتقال ده هيتعمل فيه. لما تنام مخك هيبدأ يبني حاجات، وهيبني حرفيا خلايا في عقلك عشان تجهزك للي بعده. هتعمل كده في النظري كده، وهتلاقي فيه في العملي كمان. في العملي ما تستعجلش عشان احنا بنبني حاجات. عارف بالظبط كده زي واحد دلوقتي 2 داخلين سباق، فحد لو هو سباق مثلا سيارات، فحد استعجل وخد العربية وجري، في حد قاعد يدرس، بدأ يفهم الشوارع، يدرس حاجات معينة عن الانحرافات وازاي يوازن السيارة، يدرس بسرعة ويجرب شوية حاجات كده الأول مع نفسه في أشكال الطرق ويعمل سيرش، تك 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 تك، خد تدريباته، أتقن المهارة، أثقل مهارته في كل الاحتياطات اللي ممكن تطلع والمخاطر اللي تقابله، وهو بقى منطلق. رغم ان ده بدأ قبله، حتما ده هيوصل أسرع، لأن هو درس وعرف كويس قوي هيعمل ايه، ولو حصل خطر كده يعمل ايه، وازاي مثلا لو يلف باقصى سرعه بالسياره من غير ما تلف منه قد ايه. ده ممكن فجاه يكون مستعجل ومتحمس يقوم لافف تك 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 بو، يقوم خابط. وبتشوفهم كتير في سباقات السيارات وخارج من السباق كله عشان بس كان مستعجل او في مهارات ما اتدربش عليها. ففي ناس كتير ياما تعرقلوا، وانا متاكد، وهقولها بحب وباحتواء مع شدة ودن، أنا متأكد إن في ناس دلوقتي بيتفرجوا عليا ممكن يكونوا شايفيني من بداياتي. لسه مقابل حد، كان عندي محاضرة من حوالي أسبوع ونص هنا في الإمارات، وقابلت حد في الحضور قال لي أنا بتابعك من 2009 من أول ما طلعت، وللأسف لسه مكاني. طب يا عم اشتركت في حاجة، طبقت حاجة، أنا عمال أخد كده، وحتى عندي كل المعلومات لو سألتني عنها هرد عليها، بس أنا مش عارف أعمل إيه، مش عارف أطبق إزاي. يا راجل من 2009، من 2009 أنت متأكد، أنت متخيل كده أنت أنفقت إيه في حياتك عشان بس مش عارف تنفق في حاجة بسيطة تاخد بيها وعي أعلى يطورك؟ فنصيحة من القلب، انويها نية صادقة إن في عام التمكين
اخد خطوات التمكين الحقيقية. وعلى فكرة في ناس بتشوفني الان ممكن يكون انا لسه مش قادر، مش عارف اخد الدورة ازاي، اصلا ممكن تبقى غالية عليا بحسب مستواه. انا متفهم ده، هقول لك تعمل ايه هنا في اللايف ده عشان تبدأ تتدرج، لان في نقطة مهمة قوي وبالله عليكم اسمعوها مني كده بوعي. دورة البداية سعرها $97. قول لي كده بالله عليك، انت متأكد انت مثلا لو معرفتش تحط خطة في وقت ما بحسب ظروفك، نقول مثلا يا سيدي 10 شهور، خلاص كده، واحد مش عارف يحط خطة على مدى 10 شهور يشترك في دورة يمسك بيها التراك صح، تمنها $97. ده بقى متخيل انه هيغير حياته ويبقى عايش جنة ومليونير؟ اذا كان دي مش عارف يعملها، فكر بس معايا كده، انت دماغك فيها ايه؟ اذا مش عارف تحط خطة صادقة حقيقية، ازاي هتبقى كده موهوم كده؟ وده اللي بيحصل لناس كتير جدا، عايشين بالوهم والظن. انت متخيل اللي بيحصل؟ طب ايه اللي هيخلي حياتك جنة بقى؟ هتقعد تغمض كده تعمل مديتيشن، اصلك سمعت عن الطاقة والتأمل بقى والجذب، فالله انا غني انا غني، تلاقي تاك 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 الفلوس جايه تقول لك مين اللي بيدور عليا؟ انا هنا. هل ده هيحصل؟ لا طبعا. اذا ما ادركتش ان بداية التمكين، وركز بقى كويس في المعلومة دي، بداية التمكين، لان التمكين باختصار هو ايه؟ انا بحط هدف وامكن من الوصول اليه، ثم يكبر اتمكن من الوصول اليه، يكبر اكتر اتمكن من الوصول اليه، لدرجة ما يبقى هدف كبير ان يبقى عندي شركات وعندي موظفين وفاتح بيوت ناس كتير وعندي افرع في كل حتة في العالم وعندي فيز بسهولة جدا واعرف اسافر اي مكان. ما دي كلها اهداف ضخمة، بس الاهداف الضخمة عمرها ما هتيجي الواحد ما عملش ابسط الاهداف. اول حاجة وصلت؟ هنتكلم في بداية التمكين بعد شوية بخطوات عملية ازاي تبدأ ترفع ليفل ومستوى تمكينك. لو انت الان لا زال عندك صعوبة في انك تشترك في دورات، الفيديو ده ليك. وانا بحب دايما بمشيئة الله وبفضل ربنا كل ما اعمل شيء جديد او دورة جديدة اعمل فيها جزء للناس اللي ممكن يكون لسه مش قادر ان هو يطور نفسه او ياخد المعلومات المدفوعة، فيبدأ طبق بقى عشان تبقى ليفل لأعلى. مش انا قاعد بس مستني المجاني او مستني اللي كذا، انت الان بتخالف سنة الكون، وخلي بالك وبتدفع، والله بتدفع من عمرك ومن صحتك ومن حياتك وانت مش منتبه، ومن مشاعرك ومن علاقاتك. اذا كنت بتقع في مشاكل في العلاقات وتتألم وتتوجع، ما هو ده دفع، فانت كده كده هتدفع. وانا شارح بالتفصيل الممل جوه دورة البداية ايه تكلفة التطور وانواع التكلفة وازاي تبدأ توازن، وازاي اللي بيكبر وبينجح تكلفته بيعملها ازاي بروقان عشان يبدأ يوازن نفسه ويتدرج بجد. لان اللي مش مدرك ده هو شايف نفسه ان انا ما دفعتش دي وانا قاعد رايق، فبيدفع عمر. فجأة بقى عندي كام سنة، فجأة عيالي كبروا، فجأة ايه ده، انا ما عدتش عندي حيلة اشتغل اصلا وانا اعمل بيزنس بعد ما العمر يكون عدى بيه. هو ما يعرفش ان ده دفع وده تمن. وفي نقطة مهمة كمان بقى، ولو انا كنت حطيت خطة من 2 او من 3 وبدأت فعلا، السنتين دول كان في رزق وتطور هيجيلي بمبالغ اكبر، فانا عشان ما عملش كده خسرتهم، فدي خسارات. يعني هديكم مثال، مثلا لما انا هتكلم عن نفسي، لما انا كنت في الديون والمشاكل وعندي مبالغ ضخمة جدا، بدأت استلف واشتري واشترك واطبق واعمل، وخدت لي فترة انعزلت فيها عن العالم للتطبيق. اللي حصل بقى لما قعدت اطبق وكنت بتوجع، وساعات بيبقى عشان اخد حاجات اساسيه وحاجات بدائيه كنت فعلا بضغط نفسي في الاكل او الشرب او الشهوات عشان انمي الجانب العقلي، لان عارف اني كده مش بصرف، انتبهوا، مش بستهلك، انا بحط فلوس في حاجه هتجيب فلوس، وكنت شايفها قدامي. فلما عملت كده، ركز بقى معايا، انا ممكن اكون بادئ من 2006 مثلا، خلاص، وكان في زمان المعلومات مش زي دلوقتي، كنت بعاني عشان الاقي معلومه وبصرف اكتر وبسافر اكتر وباخد وقت عشان احصل عليها، فخدت لي قول 4-5 سنين عشان امسك التراك بجد، اقول ان انا مسكته بجد معايا. ف4-5 سنين كان كلها صرف، لسه ما جاش عائد. حلو. اللي حصل بقى بعد دول، الانفاق اللي عملته ده بإرادة، كنت باجي على نفسي فيه شوية، او مش على نفسي، على شهواتي ورغباتي، على خروجات اصحابي، على
لما عملت كده اللي حصل بقى من 2009 إلى الآن، كمية الملايين اللي أنا حصلت عليها كرزق والعلاقات والنجاحات والمتعة والسفريات و ده كله، لو أنا ما كنتش عملت كده كنت وصلت 2025، ده كان بالنسبة لي خسارة. دي خسارة. وفي ناس كده قاعدين لغاية دلوقتي عايشين كده قاعدين مكانهم، فمش عارف هو بيخسر ايه، وفاكر ان انا اصل هدفع 97، اصل هدفع معرفش 100 ولا 200. يا عم انت بتخسر كل يوم، انت مش حاسبها صح. رجال الاعمال الحقيقيين بيفهموها كده، اللي فاهم بيزنس صح فاهم قوانين الحياة. فمهم جدا اذا عاوز تعيش بداية التمكين بجد انك تحط خطوات وتبدأ تقيس حققتها امتى وتبدأ تزود اكتر. زي بالظبط اللي بيلعب رياضة. هو ينفع حد النهاردة ما بيروحش جيم خالص ولا بيلعب رياضة خالص وفجأة يصحى الصبح متخيل انه يدخل مسابقة كمال الاجسام وينجح؟ ما ده تمكين برضه. هو ممكن في انه يشيل التقل ده ويغلب كل المتسابقين، ما ده نوع من التمكين. طب التمكين ده هيوصل له ازاي اذا ما كانش فيه بداية حقيقية للتمكين؟ انه بيروح الاول يشيل اثقال بسيطة يطلع عينه فيها بمتعة. خلي بالك، الجهد ممكن يكون جهد ممتع بقناعاتي وافكاري وبرغبتي وبحافزيتي، وممكن يكون جهد متعب باني شايف ان انا بتعذب. انا داخل الجيم في مرة واحنا في رمضان، فالعمال اجانب فبيقول لي انت صايم؟ قلت له اه. ليه بتعذب نفسك ليه؟ قمت ضاحك. قلت انت مش فاهم، انا داخل بستهلك الطاقة بتاعتي بقوة وبستنزفها عشان مفيش اكل، فالجسم محتاج طاقة بقوة. اقوم خارج بعدها عامل تأمل رائع وشاحن من الطاقة السماوية. هو مش مدرك انا بعمل ايه، وبالتالي انا بعملها باستمتاع رغم اني بكون عطشان جدا ومجهد جدا، وبعد ما اخلص بحس ان انا عايز انام بس مستمتع. فالمتعة الحقيقية بتيجي مع الجهد اللي انا شايف انا بعمل بيه ايه. وبالتالي بداية التمكين معناها ان انا باخد خطوات. اللي بيحصل بعد شهر ولا 2 بقى تلاقي التقل بيزيد، التمكين بيزيد، العضلة تمكينها بيزيد على الجسم وعلى التقل اللي قدامك، هتزوده اكتر هتزوده اكتر هتزوده اكتر، وهتفضل كده طول العمر. طول ما انت عمال تزود واعي وماشي ببدايات حقيقية على خطى ثابتة أساسية راكزة بثبات، هتلاقي نفسك عمال تعلى وتعلى وتعلى بإحسان. هتحسن وتعلى وتحسن وتعلى وتحسن وتعلى، وحد من بره بقى هيبص كده عليه، ولأن هي فيزيائية فهو عارف إن أنا لازم أبدأ من الصفر أو أبدأ بخطوات بدايات تمكين حقيقية. فيا الله، وهتلاقيه مش هيقول بقى أنا نفسي، ركز كده معايا عشان تتصدم، مش هيقول انا نفسي ابقى زيه، يا رب هات لي عضلات، يا رب خلي عمره ما يعيد الدعاء ده، يا رب خلي عندي عضلات قوية واشيل 100 كيلو. مش هيدعي الدعاء ده. ليه؟ لانه فاهم هنا قوانين الحياة الحقيقية، فعمره هيفهم هنا الدعاء غلط. فالفلوس كده، التمكين كده، مش هيقعد يقول يا رب ارزقني كذا. هو فاهم الخطوات، عارف ان في سعي، عارف ان في ربنا امرنا وان ليس للانسان الا ما سعى، مالكش الا سعيك، وان سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الاوفى. جزاء سعيك هتاخده، وكذلك جزاء عدم سعيك. والعمر عمال يعدي. لماذا لا يستفيد الناس من المعلومات التي لديهم؟ بسم الله. هنتكلم في 6 نقاط وركز فيها بعمق علشان دي مهمة قوي قوي قوي. 1، التعود على التلقين دون انفاق حقيقي. ان انا عمال اسمع، على فكرة نصيحة من القلب، اي دورة تدريبية او معلومة عن تطور في مجال ما، لو سرعت الفيديو انت بتضرب الاستفادة 80%. هعيد الجملة تاني، اي مجال للتطور اللي عايز يتطور بجد، لو مثلا بياخد دورات معينة مكثفة عن حاجة معينة، عن اي مجال،
وسرع سرعة الفيديو المصيبة اللي اتعملت اليومين دول عشان يخلص اسرع من هما اسرع من يجروا. يعني مش كفاية العجلة اللي هما فيها، لا ده بقى متعجل اكتر. انت بتضرب الاستفادة 80%، هتطلع ب20% استفادة. حلو كده؟ ليه بقى؟ لان الطبيعي اللي ربنا خلقه في اللي عايز اصلا يتطور انه يكون بيسمع بالراحة ويوقف ويحلل المعلومة ويتأملها كده بهدوء ويفكر فيها ويسقطها على الواقع بتاعه، ثم يقوم مشغل تاني فيتأمل اكتر ويسمعها كده بروقان، ولا حتة دي عايز اعيدها تاني يقوم مرجع كده ويعيدها تاني بالراحة ويتأملها. فالفايل ابو ساعة ممكن يسمعه في 4، مش عايز يسمعه في نص ساعة. اللي عاوز يسمعه في نص ساعة ده اللي عايز ينجز. انا خلصت. هتأدي له يومين بالظبط وبقى قابلني لو فاكر منه حاجة، ولو طورك في حياتك. والغريب بقى ان العقل بيعمل حركة خطيرة، انك لو جيت تسمعها تاني ما انا عارفها، طب يا عم طبقتها، عشت نتائجها، لمست ال هي بذرة، لمست ثمارها، لا يبقى انت ما تعرفهاش، انت حشيت معلوماتك. والاخطر بقى انك دربت عقلك. ركز بالله عليك، اللي مش فاهم قانون الجذب للأسف، يعني مهم جدا تشرب اللي هقوله ده. دربت عقلك حرفيا يوميا ان المعلومة ليس لها اي نتيجة في الواقع، فالجذب هيشتغل في عكس اي نتائج. لو اي معلومات جات لك، انت دربت عقلك على مدى شهر ولا 2 ان المعلومات ليس لها نتيجة في الواقع، فهتلاقي بعد كده تيجي تاخد معلومات عقلك اتدرب على ان المعلومات ليس لها اي نتيجة في الواقع، فجسمك هيقاومك انك تعمل عمل يخليها واقع. الجذب هيشتغل في الحتة دي. وصلت؟ لان القاعدة في الجذب هي ايه؟ انت لا تجذب ما تريد، وانما تجذب ما انت عليه الان. يعني اللي انت عليه دلوقتي هو جذب الشهرين اللي فاتوا. هعيد الجملة تاني، اللي انت عايشه الآن هو جذب اللي انت عشته الشهرين اللي فاتوا. اعرفها كده. واللي هيحصل لك الشهرين اللي فاتوا هو جذب اللي جايين، هو اللي جذب اللي هتعمله اليومين دول. فاللي انت عايزه يحصل، تصدق الشهرين اللي فاتوا ما بيدخليش فلوس، الجذب هيبقى كده. الشهرين اللي فاتوا ما حققتش نتيجة وقعدت اجمع مبلغ ونجحت في هدف، فمفيش نجاحات، كله مجاني بس مثلا، يبقى الشهرين اللي بعدهم كله مجاني، مفيش نجاحات. لكن لو انا النهارده، لو نفترض مثلا المبلغ 10، حلو كده، وانا قلت كل يومين هجمع 1، فبعد 20 يوم جمعت 10، فانا حطيت هدف اهو. والجذب بيسجل، ربنا حاطط الطاقه اللي في الكون دي بتسجل انت بتعمل ايه، واللي انت بتعمله بيجي لك منه كتير. عشان كده ربنا قال لنا ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ايه ما بانفسهم. انا الان عمال ابني، عمال اخلق واقع جديد ببطء وهدوء وباستقرار وذكاء. فانا جمعت النهارده نص، وبكره نص، بقوا 1، بعده نص، بعده نص، بقوا 2. الجذب عمال يشتغل بيزودك العجله. ثم 1، ثم نص، ونص، بقوا 3، نص، فنص، 4. اللي جرب يعمل كده والله ما هيوصل ل20 يوم، لأن الجذب هيبدأ يزيد، فهتلاقي بعد كده جالك 1 مش نص، 1 ثم 1 ثم 1.5. هي بتحصل تراكمي، هي ساحرة. وهتلاقي نفسك بعد ما جيت بالحسابات بتاعتك، واللي جرب يتجوز هيعرف ده، إن أنا ببقى عمال أحسبها بالورقة والقلم، هلاقي نفسي عايز اتجوز مثلا عشان اجمع مبلغ كذا للحفلة وللبيت وللعفش والمعرفش مين، انا محتاج اشتغل 1.5 سنة. بمجرد ما يبدأ يجمع الرقم والله ما بيكمل 1.5 سنة. هو مش فاهم الجذب بيشتغل ازاي، ممكن تبقى 1 سنة. عشان كده في حديث نبوي رائع، 3 حق على الله ان يرزقهم، من ضمنها اللي عاوز يتجوز او اللي عنده دين عايز يسده. ليه؟ لأنه مش قاعد نايم. اللي عنده دين مش قاعد نايم، عمال يجمع ويجمع كل شوية، وعمال يحط ويحط ويحط عشان يدفع. فالحالة دي بتخلي الجذب يشتغل معاه. أنت لا تجذب ما تريد،
وإنما تجذب ما أنت عليه الآن. اللي أنت عليه دلوقتي هو إنك عمال تزداد، الرقم عمال يعلى، فأنت هتجذب زيادة. طب قبل كده لو قاعد بقى مستني، فأنت عمال تجذب ثبات، عمال تجذب أنتخة. فكل ما تيجي تقوم تعمل، الجذب هيرجعك وينتخك لأنك عايش كده. عشان كده مهم اكسرها بخطوة، وبكرة اكسرها بخطوة تانية، وبعده اكسرها بخطوة ثالثة، لغاية ما اكسر الجذب القديم ده اللي بنسميه دايرة الارتياح، ويبدأ جذب جديد على حياتي. ده اللي هيخلينا اتطور اكتر واتحسن اكتر. فمهم تكون شارب ده كويس قوي. فانا خدت خطوة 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 خطوة، ثم بعد فترة حققت هدف، ومعامل مكافأة ليك ممتعة، ويلا خش اللي بعده وزود عياره قوي زي الجيم بالظبط. زود اكتر، وصلت لها الحمد لله، ابدأ طبق وخد وقتك. طبق، خد وقتك، انطلق. التطبيق هيديك مهارات مختلفة، هيديك إبداعات مختلفة، ولأنك جربت تبذل الجهد ده وتحط خطوة مع خطوة، فالمعلومة اللي هتاخدها بالإنفاق ده هتقفز بوعيك أعلى. يراك الله جاد، هيديلك أفكار أعلى. هتلاقي نفسك فجأة طورت في اللي بتعمله، طورت في وسائل البيزنس، طورت في كذا كذا، ثم اللي بعده مرة في مرة. تعالى بعد سنتين بقى تلاقي عندك اي حاجة انت عايز تاخدها خلاص بقى، والليفل بدأ يعلى، وفهمت اللعبة. فكل سنة القفزة هتبقى اضعاف اللي قبلها، اضعاف تراكمية. الاتنين يبقوا 4، الاربعة يبقوا 8، التمانية يبقوا 16، مش 2 لا. واللي جرب يعمل كده خلاص فهم اللعبة. عشان كده تلاقيه دايما بيدخل بقى في اطار بقى الملايين، ثم عشرات الملايين، ثم بقى خلاص فهم اللعبة. بسم الله ما شاء الله، العجلة مشيت، لكن قاعد نايم مكاني والعمر بيعدي. يعني ازاي ده؟ انا بقول لهم دايما، وقلتها لكم كتير، يا بني ادم، يا بني ادم، انت ككيان اهو، تمنك اغلى من اي شيء في الكون. عشان حد يعمل انسان لغايه النهارده بس عملوا شويه ذكاء شبه الذكاء الصناعي، دفعوا عليه مليارات وطلع عينيهم. وانت كانسان من اول ما كنت نطفه لغايه لما خرجت من بطن امك 9 شهور. يعني اي هدف اقل منك بالقوانين الحقيقيه يخلص في اقل من 9 شهور. في ايه؟ في ناس قاعده 4-5 سنين مش عارف ياخد دوره. انت متخيل عمرك هيبقى ماشي ازاي كده؟ مش عارف احط خطه؟ في ايه؟ مستني كله مجاني؟ مش ممكن. انت كده بتدمر نفسك. حطها خطه كده بمشيئه الله. انوي انك تبدا ايا كان، ان شاء الله كتاب يا راجل، واجتهد تشتري الكتاب بمكانه الاصلي لو انت ده اول حاجه خطوه تعملها. المهم ان انا خدت خطوه، جمعت ثمن الكتاب واشتريته. الله، طبق اللي فيه، هيدي لك معلومات اكيد تقفز بيك على اللي بعده. اللي بعده خد كذا، اللي بعده خد كذا، وهكذا. المهم ان انا حاطط خطه وعمال اقيسها، انا وصلت للرقم ده قد ايه. عارف اللي بيقيس بقى؟ انا مثلا حطيت خطه في دوره مثلا $97 اهي، حققتها بعد قد ايه؟ طيب بعد ما اخد اللي فيها بقى، شوف لو حطيت خطه مثلا لحاجه ب150، شوف هتاخدها بعد قد ايه. اتحداك لو نفس الرقم او نفس المده هتقل، يلا اللي بعدها هتقل، اللي بعدها هتقل. مسكت التراك بقى، العجله مشيت. الكون كله بيمشي كده. وصلت؟ عشان كده بيقال دايما في عرف البيزنس، يقول لك بتجهد وممكن تستنفذ وقتك وجهد كبير لغاية لما توصل لأول مليون. انتبه بقى، هقولك سر كده. هم سموه في مصر أرنب ليه؟ ليه سموا المليون أرنب؟ لأن قبل الوصول للمليون بتبقى انت لسه العجلة عمالة تمشي وعمالة تشد وتشد وتشد. كونك قدرت بالخطوات اللي بتعملها توصل لأنه يكون مليون، اللي بعدها 2، اللي بعدها 4، اللي بعدها 6 مليون، اللي بعدها 9 12 مليون، اللي بعدها 24 مليون. بيبقى زي الأرنب، تك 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 تك، لانك مسكت العجل على طول. جرب كده النهارده، حط، انتبه كده، حط بسم الله رزايه. هات شويه رز كده من عندكم في البيت وجربها. حط رزايه، واللي بعدها حط رزايتين، اللي بعدها حط 4، يعني اضرب في 2 كل شويه. اللي بعدها حط 8 16. اتفرج بس بعد 14 15 خطوه هيبقى كام رزايه. بعد 14 15 خطوة. الحياة بتمشي كده، الجذب بيمشي كده. وصلت؟ حاجات بتمشي مضاعفات.
الخبرات بتمشي كده، الذكاء الصناعي ماشي كده. عشان كده طفراته بقت مذهلة. في الأول لما عملوا الكمبيوتر قعدوا التطور بطيء بطيء بطيء، والعجلة تسرع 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 تسرع، لما دلوقتي بقى كل الطفرات أسرع مليون مرة من زمان. فتلاقي كل شوية نموذج مختلف وطفرات مختلفة. ده يا راجل من كام شهر كان الفيديوهات معفنة بتاع الذكاء الصناعي، دلوقتي قفزت قفزة مذهلة، وتوقع شهور قليلة تبقى قفزات أعلى وأعلى وأعلى. ليه؟ هو ماشي بالتراكم ده. فاهم قصدي؟ مضاعفات مضاعفات مضاعفات. خبرات الحياة كده. وافتكر دايما هم سموا المليون أرنب ليه؟ فهمت؟ لو بصيت لها من وعي الجذب بقى، أنت لا تجذب ما تريد وإنما تجذب ما أنت عليه الآن. اللي أنا قلتها لكم زمان بصياغتي بقى، أنت مش بتجذب اللي أنت عايزه، أنت بتجذب اللي أنت عايشه. عايش عمال تتطور فهتجذب تطور، عايش ثابت مكانك وبتصرف على الشهوات هتجذب صرف للشهوات رهيب، وهيطلع لك اعلانات شهوات وافكار شهوات، وهتلاقي حاجات بتطلع والله الحمد لله معايا فلوسها، المهم محصلة في اخر صفر. وصلت؟ اللي عرف يعمل ملايين بدأ ب5 7 اكتر او 2 4 6 8 وهكذا. واللي لسه عايش في الاستهلاك صرف وصرف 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 وصرف، فعمال يجذب صرف. والله بيقوم محوش فلوس، ولأنه جذب صرف يقوم حاصل له حاجة مدمراهم خلصانين. وتلاقيه بيقول هو في ايه؟ هي الفلوس بتطير كده ليه؟ لأنه عايش على الصرف، فعمال يجذب صرف. برمج الكون بتاعه خلال الشهرين 3 اللي فاتوا على الصرف مش على الإنماء والنمو، والجد شغال كده. وصلت؟ النقطة اللي بعد كده، الإدمان على المعرفة. إن هو بس عمال يدور على المعلومات، عايز أعرف جديد، إيه اللي موجود. إيه اللي موجود؟ ثانية واحدة، رندا قولي بسرعة التاريخ امتى نعمل فيه سحب. بسم الله. معلش يا جماعة ثانية واحدة، ابعتي لي مكتوب يا رندا. اللي أدمن المعلومات بيتعرقل. ليه بقى؟ لأنه جاي بوعي إدمان المعلومات. والله العظيم ببقى عايز أخنقه. يجي لي كده مثلا لو في جلسة أنا واخد كل الكورسات، أيوة وبعدين ده حتى داخل بيشتري بإدمان المعلومات، فمش عارف يستفيد من معلومة، لأنه اتعود يدمن معلومات. عايز أعرف وخلص ده وخلص اللي بعده وخلص اللي بعده. فين الاستفادة؟ مفيش. فدي نقطة رقم 2. نقطة رقم 3، مهم تكون عارف المعلومة إما لك أو عليك، وأي حد ما شافهاش هي موجودة في المحاضرات المجانية على أكاديمية عمارة. مهم جدا تشوفها. كل إنسان متعرقل في المعلومات ومش عارف يطبق بجد ومش عارف يجني ثمار معلوماته مهم. دي بقى بالنسبة لك أنا هعتبرها كده كأنها فرض عين، إنك تدخل أكاديمية عمارة هتلاقي المحاضرة مجانية اسمها المعلومة إما لك أو عليك، اشربها، لأن البنود اللي فيها هي اللي معرقلك. نقطة رقم 4، عدم وضع خطة للتطبيق الحقيقي. بسم الله. عدم وضع خطة بجد للتطبيق، بمعنى أنا ببقى قاعد أتفرج ومستمتع، مش بقوم محدد المعلومات اللي هاخدها وابدأ بعد ما اخلص طب يلا بكرة وبعده والأسبوع الجاي هعمل إيه بالمعلومات دي. وخدها قاعدة كده، المعلومة اللي ما تضفيش تغير على فكرك وسلوكك ومشاعرك ال4-5 أيام اللي الجايين بعد ما عرفتها، يبقى أنت بتنساها ومش هتستفيد منها. الناس اللي بتروح تاخد المعلومات ومستني بس يعمل العملي بوعي ان انا بطبق العملي يعني كأنه واجب وصح، عارف للأسف نظام التعليم عندنا خلانا نتعامل مع المعلومات زي دراستنا ايام ما كنا بندرس زمان. انا عمال اجمع المعلومات واحشيها عشان اروح الامتحان افرغها وشكرا، ملهاش اي ربط بالواقع نهائي. فبقى اللي بياخد معلومات بيعمل كده للأسف. لكن الصح بقى من تمكيني للمعلومة
لان زي اللايف النهارده مليان معلومات حلو جدا، انا مش هقوم مطبقها كلها، ولكن حتما كل واحد فيكو في معلومة او 2 أو 3 هتنور ويحس ان ايوه هي دي. ممتاز. يبقى هي دي بقى اللي بكرة وبعده وبعده احطها خطوات، وشوف انا عملت فيها ايه، وقيس تطبيقي ليها عامل ازاي، وقيس نتائجها اخبارها ايه. كده بدأت اخليها تحول لواقع. كده بدأ الجذب عندي القديم يتغير، والجديد بيبدأ يتحسن اهو. مع استمراري بقى اسبوع 2 3 ببدأ احول مدار الجذب بتاعي من ان انا ما بستفيدش الى بستفيد. مش عارف تعمل كده، قوم كاتب المعلومات اللي انت خدتها النهارده، وابدا اسال نفسك ايه اكتر معلومه خدتها دلوقتي هتعمل اكبر تاثير في حياتي. طلعها، ثم اللي بعدها، ثم اللي بعدها. طلع على الاقل 3. لازم ال3 خلال الاسبوع الجاي اشوفهم في سلوكك، اشوفهم في يومك. ما تقولهم ليش. اشوف المعلومه، بحيث انا لو ما حضرتش الكورس لما ابص عليك واللي انت بتعمله هعرف بيه المعلومه اللي انت خدتها. وصلت؟ لان احنا كمان للاسف، مع الاحترام للجميع، بعض الناس برضو اللي خلاهم كده هي معلوماتهم الدينيه. بياخد المعلومه الدينيه الله جميله يطلع ينصح بيها الناس. طب انت طبقتها؟ ياخد معلومه من هنا ويطلع يقولها لغيره. طب انت طبقتها يا عم؟ او انت هسجلها فيديو عشان يعمل ترند. طب انت عشتها؟ فمهم جدا ان انا اخلي المعلومه، هعيدها بقى تاني النقطه دي، المعلومه اللي خدتها انا بختار بقى بحسب حريتي، انا حر. كل واحد ادرى، كل واحد في مكانه وفي سنه وفي عمره وفي دولته وفي ظروفه. ال3 دول الاسبوع الجاي كله اللي حواليا هيشوفوهم وانا بعملهم، هيعرفوا المعلومه من عملي مش من بقي. النقطه اللي بعد كده، عدم ربط المعلومه بحياتك الشخصيه. اللي بيضيع الناس انه مش بيربطها بحياته الشخصيه، او الخطوه اللي فاتت بقى انا هطبقها هيخليني ابدا اربطها بحياتي. طب المعلومه اللي خدتها النهارده، هو دلوقتي مثلا احمد عماره بيديني مثال على الكورس، وانا يا سيدي مش ناوي دلوقتي على الكورس، في حاجه تانية عايز اعملها اولى. حلو جدا. الحاجه اللي عايز تعملها اولى دي ممكن تكون انت مثلا في حاجه مهمه في المجال بتاعك محتاج تاخد فيها دوره، ولا تاخد فيها حاجه لتطويرك انت دلوقتي، شايف انها هتعمل لي زياده في الدخل بعدين، اقوم واخد كده. حلو، يلا طبقها في حياتك انت. اعمل ازاي بقى الخطوات دي كلها في الحاجه اللي عايز اعملها في الحته دي. النهارده مثلا لو في الدخل بتاعي، انا النهارده بيدخل لي دخل كذا، طب الدخل ده انا اقدر ازوده. طب ما انا لو كل شهر عمال الرقم ثابت هو فانا بقيت ثابت. طب ما فيش حاجه اقدر اعملها بشغلانه تانية هنا، بافكار اونلاين، بحاجات كذا تعمل لي زياده، ولو ان شاء الله 1 ايا كانت العمله، $1 بقى، 1 جنيه، 1 ريال، ايا كان العمله. فانا كده عملت زياده. ان شاء الله نصايح على النت تنزلها، حاجات على اليوتيوب. دلوقتي بقى كله بيدي فلوس دلوقتي، السوشيال ميديا سواء كان انستجرام ولا يوتيوب ولا واتساب، ولا كله بدأ يدي فلوس دلوقتي معايا بنظام الوين وين. واخد بالك؟ لانه كان الاول هم اللي بياخدوا بس، دلوقتي لا، يلا خلينا نشرككم في جزء من ارباحنا. فالناس كلها بقت متحمسه. فانا هعمل حاجه مفيده وهعمل حاجه تفيد وبزود جانب من الدخل بتاعي. انا عملت حاجه، كونك دخلت في التراك ده فانا زودت العجله، فبقى الدخل بتاعي مش مجرد ده بس ثابت بيعدي عليا شهر 2 3 4 ثابت، لا، ده عمال يزيد وده عمال يزيد وده عمال يزيد، فافكار عماله تيجي اعلى. فانا كده مسكت العجله على حياتي. يبقى انا مهم المعلومه اللي اخدها ابدا امخمخ بقى ازاي اطبقها في حياتي انا واشربها جوه. طب ازاي اطبقها على علاقاتي؟ طب ازاي اطبقها على نفسي وعلى التطوير بعمله في الغذاء مثلا. ابدا مخمخ كده. ممكن المعلومه بتتقال جافه، بتتقال خام، خدها شكلها على اللي انت بتعمله في حياتك. يوم اللي يحصل تبدا تشربها اكتر فتجني ثمارها اكتر، فيبدا يتبرمج في الجذب العام انك المعلومه بتلاقي نتائج. انتبه بقى، يوم سرعه ان المعلومه تحقق نتائج يعلى في حياتك. فانا بقيت فاهم الدنيا بقى. انا بقول لك اهو بقى ان في ناس كتير جدا كتير سمعوا عن قانون الجذب والجذب بيحصل ايه، ولكن هو مش فاهمه كده. هو فاكر ان انا اعمل كده انا غني، انا سعيد، انا سعيد. من اين احصل على المال؟ ماذا سيحدث لي عندما يكون لدي $1,000,000؟ ايه يا عم الكلام ده؟ وللاسف بقى الناس هي دي خطوه، بس الناس خلوها هي دي الاساس لما بقت تافهه ويضيعوا حياتهم ويضيعوا عمرهم.
مش كده خالص، مش كده خالص. ولكن الناس بقت قاعده كده وفاكر بقى يلا عارف بالظبط يلا كده، من اين احصل على العضلات الجميله؟ إيه كيف يكون جسمي في قمه القوه واشيل 100 كيلو؟ وخليك قاعد كده يا حبيبي، خليك قاعد بقى. ماذا سيكون شعوري عندما تكون عضلاتي اضخم واكبر؟ وبعدين بقى ايه ده؟ خليته الدنيا بقى شكلها، وخليته اللي بيهاجم عنده حق طبعا. في ناس حقرت الموضوع بطريقه غريبه، الله يهديهم يعني. وانا هنا والله لا اعني احد، انا بشوف ناس بيبعتوا حاجات هم اللي بيعملوها، فايه اللي بتعملوه ده يا جماعه؟ انا مش متابع معظم اللي بيتقال للاسف. فلا، وده ايه؟ بسبب انك عمال تجري ورا المجاني. طب ما تاخد حاجه متخصصه من حد متخصص يشرح لك بتتعمل ازاي. يعني انا عندي كورس اسمه تطبيقات قانون الجذب بقى له يجي 7 8 سنين بتكلم فيه. يا جماعه الكلام الفاضي اللي بتقوله ده انا شارحه من زمان، وانت جاي النهارده بعد 8 سنين تعرفه؟ عشان كده خدها قاعده كده، قبل ما تعمل اي تطبيق خد المثال ده قدامك، شوف اللي هتعمله ينطبق على حد عاوز يربي عضلاته وتبقى كبيرة ولا لا. هقعد اعمل كده هوائي كلام فاضي. بقى ممكن لما اعمل التدريبات واعلي طاقتي فتعلي الحماس، فمش هكسل اروح الجيم، فهبدا العب رياضه، فهيجي لي افكار والهامات، فهجذب معلومات تجيب لي انواع من الغذاء يسرع نمو عضلاتي ويقويها. ده اسمه الجذب بقى. سعي النفس مع سعي الجسد، الاتنين. سعي النفس مع سعي الجسد، الاتنين. وصلت؟ عشان ما تصدمش في الاخر انا قعدت والله العظيم عملت التمارين. ايه التمارين؟ مش كده. ده انت حتى وانت بتعملها مش عارف انت بتعملها ليه، لانك رحت خدتها كده هوائي. لان للاسف، انتبهوا بالله عليكم، اللي بيطلع معلومات مجانية حد من 3 أو من 4. واحد من 3 أو واحد من 4، من 4 حالات. أول حالة، ده حد، ودي حالة إيجابية يعني، ده حد مجتهد، عنده خبرة، عنده حصيلة كبيرة من المعلومات والخبرات المتعمقة جدا جدا جدا، وبيطلع كصدقة لله سبحانه من معلوماته معلومات تتماشى مع الناس اللي بيتفرجوا بالوعي بتاعهم، عشان ينقلهم من الوعي اللي هم فيه لوعي أعلى شوية. حلو كده؟ مستحيل، خدها قاعدة كده، مستحيل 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 تلاقي معلومات من اللي موجودة على النت مجانية من بتاعة، مثلا لو خدنا في مجال البيزنس، من بتاعة رجال الأعمال أبو مليارات. مستحيل أصلا. فهمتوا قصدي؟ رقم إلا بقى لو حد بيديلك تشويق عشان يخليك تشتري كورس بتاعه معايا، فيديك حته كده ويقول لك تعالى بقى ادفع لي ما اعرفش كام مليون عشان او كام الف عشان اعمل لك ما اعرفش مين، وبتوع اللي بيضحكوا على الناس في البورصه، وهات فلوسك وخليك مليونير، والكلام اللي بيطلع للاسف بيتنسب عليهم. في النصيحه مني، شغل انت مالك، الا لو كانت جهه رسميه معروفه. غير كده شغل انت مالك. انتبه، كميه ناس شفناهم واعلانات بقى وبياخدوا فيديوهات مشاهير ويغيروا صوتهم بالذكاء الصناعي ويطلع. يعني شفت اعلان كده احمد الشقيري طلع بيتكلم، واحمد الشقيري اكتشف ازاي يكسب فلوس والحكومه بتطرده، وسرب المعلومه وحط فلوسك النهارده هتبقى كذا، وحط واحد حط 1000 بسم الله ما شاء الله ده بيكسب في شهر 5000، يعني 500%. والناس كلها عماله تحط فلوسها. والاغرب من كده ان بقى هم كمان عاملين اعلان تاني، اقسم بالله يعني بيضحك. الشركات اللي بتنصب دي عملوا اعلان تاني، هل تم النصب عليك من شركات كذا؟ لو تم النصب عليك تواصل معنا هنرجع فلوس. يا عم ده يا عم، طب يتواصلوا معاهم تاني يتصل عليهم تاني. ما علينا. لانه لا يتبين، ماشي كده بيجري ومستعجل. المهم نرجع لموضوعنا. فدايما اربط المعلومه بالوعي بتاعك، لان اللي بيقدم معلومات مجانيه زي ما اتفقنا، رقم واحد بيطلع صدقه من العلم اللي عنده، ده رقم واحد. رقم 2، حد عايز ترند، فتلاقيه بيدور كده ايه اللي الناس عايزاه دلوقتي، فيبدا يشوف معلومات موجوده في مكان تاني فيقوم قايلها هو عشان يبدا الناس تعرفه، فتبقى المعلومه ما هياش بالخبره بتاعتها او ممكن تتقال غلط فتوصل وعي غلط. ده رقم 2. رقم 3، حد عايز يتشهر جديد ولسه طالع ما حدش يعرفه خالص، فراح اشترى دوره من حته معينه وقعد ياخد منها معلومات ويطلع حاجات تقيله منها لعل وعسى ناس تعرفني، فهو اصلا ما طبقش ومش عارف يجيب نتائج، فعايز يتعرف بقوه المعلومه اللي خدها. هي دي الحاله الوحيده اللي ممكن تلاقي فيها معلومات ذات قيمه، لانه خدها وعايز هو اللي يطلعها عشان يتشهر
بيها وعلى حس المعلومات دي، وده متواجد بس هتلاقيه نادر يعني. ودي الحالة رقم 3. الحالة رقم 4 بقى، ودي خلي بالك منها كويس قوي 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 قوي، ان شخص بيتعمد يحط معلومات غلط تلخبطك ويحسسك باللخبطة، وتقوم الدنيا ملخبطة عندك لما تطبقها، وتلاقي نفسك مفيش قدامك غيره لأنه هو عامل الحل، وتعالى بقى احجز عندي جلسة واعمل لك الجلسات والعلاج والكلام ده كله. وما أكثر الكلام ده للأسف بيحصل كتير جدا، شفته في كذا دولة أجنبية. في العالم العربي ما أعرفش حد عمل كده ولا لأ. المهم يقوم موقعك في مشكلة ويقول لك انت عملت كده، طب انا عندي جلسات، تعالى واحجز بقى باكج مش عارف بالخمس جلسات و10 جلسات عشان انضف لك اشيل لك اثر اللي اتعمل ده، ويبدا بقى يضخم ويبقى المحتوى المجاني بتاعه كله رعب وكله اثار سيئه للتاثير السلبي اللي حصل لك في الماضي من ابوك وامك، واللي حصل لك كذا، يرعبك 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 يرعبك، وتلاقي نفسك مش قدامك غيره. انا ضد المنهج ده، وانتبه منه كويس قوي بالله عليك. حلو كده. طبعا في محتوى مجاني بقى ما يديلكش حاجه خالص، كله كده من بره بالمعلقه بمعلقه ويشوقك ويسيبك ما يديكش اي حاجه خالص، ويقول لك تعالى بقى عندي وانا ادي لك الباقي. دي طريقه ما بحبهاش للاسف، ومش هي وسيله تسويق وناس بيعملوها كتير، وهي حتى يعني لو جينا نشوف شرعا هي ما فيهاش مشكله، وانا عايزك تيجي تشتري. ففي ناس بيقوم هو عايزك تشتري وخلاص، مش عايز يديك اي معلومه، فيشوق شوق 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 وسايبك تعالى على الدوره. في ناس بيستخدموها بس انا ما بحبش كده. بحب دايما طالما محتوى مجاني نازل يبقى على الاقل هتاخد خطوات ترفعك ستيب على اللي انت فيه وخطوه على اللي انت فيه، وعايز زياده بقى تروح تشترك في الدوره اللي موجوده. فالمهم ده في الغالب هو 5 حالات اهو. فانت بقى ليه سايب نفسك لكده؟ يعني معلش هقول لك معلومه كده، ودي يلا يعني دي بيني وبين ربنا، يعني اتحداك، يلا اتحداك في المجال بتاعنا كله في العالم تلاقي حد عامل لك حاجه مجانيه كده كامله زي محاضره المعلومه اما لك او عليك، ولا كامله من الالف للياء زي سيكولوجيه الهدايه مثلا ب3 اجزاء بتاعتها. ده كورس كامل يا راجل من اوله لاخره، حتى مش معمول عندي في المدفوع. ولا زي سيكولوجيه التزكيه، ولا زي مثلا سيكولوجيه الابتلاء، ولا زي مثلا التوبه ولا الاستغفار. انا بالنسبه لي بحب اعمل كده، ويا رب كمان اللي في مجال اي حد في مجاله بيعمل كده. رجال اعمال كبار بيعملوا كده على فكره. في رجال اعمال كبار تلاقيه عامل بودكاست كامل بيديك الخلاصه بتاعت خبرته. تلاقي البودكاست يسوى واو، بيديك خلاص خبرته، بيكون بيسقط من بقه كده حاجات واو بسم الله ما شاء الله عليه. ليه؟ لان هو مش عايزك تشتري منه حاجه. هو راجل بسم الله ما شاء الله عنده شغله وعنده كذا، وما بيعملش هو كورسات ولا حاجه، ولكن عايز يفيد الناس، عنده شركات وعنده شغله. فهمت قصدي؟ وبالتالي كل حد بحسب هو بيعمل ايه بقى، المجال بتاعه بيعمل ايه. اللي بيعمل دورات تدريبيه ده مجاله، فاكيد هيدي حته ويسيب الباقي. لكن اللي عنده شركه مثلا زي بتاعه الاستثمار ولا البترول ولا كذا، هيطلع بودكاست هيعمل دعايه لايه؟ الدعايه بتاعته بتاعت شركات تانية بي تو بي، شركات لشركات يعني. لكن عاوز يفيد الشباب الصغير، وعاوز يحس انه يطورهم ويشجعهم ويحمسهم، فتلاقي معلوماته زبد. ابدا دور بقى على الناس دي كلها، شوف بودكاست بتاعتهم، اي حد بتاع بيزنس كبير اسمع منه، هتلاقي المجاني بتاعه رائع وفيه فوائد، وخدها وطبق في حياتك. مش الله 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 ونايم، لا، عشان تجني ثمارها وتلاقيها في حياتك بمشيئة الله. رقم 6 التشتت وعدم التركيز. بسم الله. فاللي بيخلي الناس لا يستفيدوا انهم متشتتين. ليه متشتت؟ يسمع معلومة هنا ومعلومة هنا ومعلومة هنا ومعلومة هنا، وبيجري من ده لده لده. لا، انا عندي قناعة كده، لما تكون ناوي تتطور عندك مسارين، يعني افضلهم ما تعملش غيرهم. اول مسار، يا تقوم مركز على حد معين شارب منهجه كله، ثم بعدها ابدأ شوف، يا اما لو مش عايز دي حدد موضوع انا عايزه وشوف كل حد بيتكلم فيه ازاي. يا كده يا كده، غير كده هتتشتت. هعيد الجملة تاني بالعكس، يلا. اما انك تحدد موضوع. انا النهارده مثلا عندي موضوع عن الثقة بلخبطني، حلو جدا، فهسمع ده بيتكلم عن الثقة ازاي، وده بيتكلم عن الثقة ازاي، ده بيتكلم عن الثقة ازاي. لو ده عنده كورس هاخده، ده عنده كورس هاخده، وده عنده كورس هاخده، فانا بقى عندي 3 كورسات عن الثقة. فانا لميت الموضوع عذرا بكل خبرات اللي اتكلموا فيه. دي طريقة.
ولكن لو انت مش متأسس صح دي هتلخبطك. ليه بقى؟ لانك في الغالب هتلاقي المنهجين مختلفين، ممكن حد في كورس يقول حاجة والتاني بيقول عكسها، هتلاقي نفسك اتلخبطت. والمجال بتاعنا فيه كل حاجة، وهي بتكون اصلا مش عكسها. انا شرحها دورة البداية بقى، هي ليه بتبقى عكسها؟ لان هو ممكن يكون بيتكلم من وعي، واللي عامل الدورة التانية بيتكلم من وعي تاني، فهي طالعة شكلها عكس. زي بالظبط واحد دلوقتي بيتكلم من وعي، النهارده خد دورة عن الرياضيات ودورة من حتى عن الرياضيات، فده بيقول يا جماعة 5 ناقص 9 ما ينفعش، فهو بيكلم وعي ابتدائي. التاني بيقول 5 ناقص 9 سالب 5 ناقص 9 سالب 4، فبيكلم وعي اعدادي. فانت شايفهم عكس لان الوعي مختلف، فده هيلخبطك. وصلت؟ دورة البداية بقى هتساعدك في الحتة دي. لو عايز تعمل كده البداية هتساعدك قوي قوي قوي، لان انا شارح بالتفصيل هي ليه بتلخبط وليه بتكون شكلها متناقض. الصح من وجهة نظري ان تكون ماسك واحد كده وماسك المنهج بتاعه شارب الموضوع، فهتلاقيك اتأسست صح. لما تتأسس صح ابدأ بقى شوف ممكن تلاقي زيادة هنا، ولا معلومة مفيدة هنا، ولا افضل هنا، ولا اعلى هنا في الحتة دي. ساعتها هتتطور اكثر بكتير لان انا حاطط خطة بقى وماشي صح من غير تشتت، مركز. حلو. وطبعا كل حد النهارده بسم الله ما شاء الله النت بقى مليان والبودكاست بقت مليانه، فانت هتعرف بذكاء تسمع وتشوف مين اللي دماغك كده ارتاحت معاه، وابدا كمل معاه. شوف بقى المنهج بتاعه ماشي ازاي وابدا خده بالتدريج. في ناس كتير عاملين مناهج، خد بالتدريج بصوره رائعه ان شاء الله هتستفيد اعلى واعلى واعلى طول حياتك. ايه بقى عاقبه اللي ممكن يبدا غلط؟ رقم 1 كثره الاحباطات. اللي بادئ غلط ومش منطلق بجد على أساس حقيقي بيحبط كتير. هو ليه بيحبط كتير؟ لأنه بيرفع سقف توقعاته كتير. لأنه زي صاحبنا اللي عاوز يلعب رياضة ويروح بادي بيلدر كده ويبدأ يدخل مسابقات، فاكر إن أنا من غير ما أعمل جهد هجيب أعلى حاجة. سمع اليسر وافتكر إنه ما عملش حاجة، إن أنا أقعد أنام وأتغطى البطانية. هو ده وعي، هو فهمه كده، مش فاهم ان اليسر هو بذل الجهد بمتعة. اليسر هو بذل الجهد بمتعة. يعني احنا النهاردة اهو معظم فريقنا، خليني بقى اشكرهم ربنا يحميهم يا رب، معظم الفريق عندي بلا مبالغة شبه مطبقين بقى لهم يومين عشان نخلص الكورس بسرعة ونطلعه في ميعاده. وانا اللي عطلتهم، انا بعترف قدام الهوا على الهوا اهو، انا عطلتهم في حاجات كده. يعني حسيت ان انا عايز اعيدها تاني فعدت تسجيلها تاني، فتاخرنا وغيرت حاجات كده وعدنا تسجيل تاني، فقعدوا يشتغلوا بسرعه عشان يلحق. والفيديوهات اللي الحمد لله علشان تنزل مع اطلاق الدوره كله كان مطبق عشان يطلعها في ميعادها صح. فانا اشكرهم من كل قلبي، جنود مجهولين ربنا يحميهم يا رب، واللي بيترجم انجليزي بسرعه، واللي مستني يعمل تعديلات لغه عربيه وتكتك، كله بعضه. هي عباره عن خط انتاج كده متكامل كان كله متكهرب. واول ما جينا نطلع اللايف النت لخبطت، فكل ايه هو في ايه، فالحمد لله جت نعمه من عند ربنا. فده كله ممتع، مستمتعين بقى، ودلوقتي الكورس طالع وناس بياخدوه بيستفيدوا، فاحنا في حاله متعه واحنا شغالين، ومتعه واحنا شايفين افاده الناس للدوره. ده حاله اليسر. وصلت؟ هل بقى اليسر بقى قاعد كده ونايم ما عملش حاجه؟ في ناس بيفهموا كده، فده خطأ ومش واخد باله. فاللي بيحصل بقى اللي مش مدرك ان في انفاق وفي جهد هيتعمل باستمتاع بيحبط كتير، وخصوصا ساعات بيكون ماشي غلط وفاكر ان هي كذا. عارف المعلومات اللي فيها علاقة بالوعي هقولها كده وانا شارحها، دي بقى تشويقة عشان هي مهمة قوي في شرح كتير مش عايز اطول فيه دلوقتي. دي انا شارحها بالتفصيل في كورس البداية. ان التطوير في كذا جانب. لو انت بتاخد معلومات وما انتبهتش انك تغطي الجوانب كلها، هتبقى عامل بالظبط زي اللي نزل يلعب رياضة فقعد يشتغل لمدة 4 شهور على عضلة الايد اليمين والايد الشمال ما عملش فيها حاجة. لك ان تتخيل بقى بعد ما يعدي 2 3 4 هيبقى شكل ايده عامل ازاي، شكل جسمه عامل ازاي. واحدة ملت وبقت بسم الله ما شاء الله، والتانية فسكيته خالص عاملة زي عضلاتي كده. وصلت؟ فاللي بيحصل كده، وده بيحصل له احباط كده بقى، انها داخل خدت معلومه وانا اصلا مش فاهم ان التطور عباره عن جوانب ولازم يكونوا ماشيين بالتوازي، وزودت في حته ابقى واخد بالي عشان بعد كده اقلل دي واعلي دي عشان ابقى ماشي فيهم صح، ولا هتلخبط معايا في حياتي. زي بالظبط واحد دخل اخد دورات عن المال
وهو ما ظبطش النفس والمشاعر، يوم يحصل له مشكلة فيتحرق دمه ويتعصب ويتنرفز فياخد قرارات يخسر فلوس أكتر. أنت متخيل يخسر فلوس أكتر؟ زي اللي أروح حد مثلا أعرفه دخل أخد دورات عالية قولوا معايا بسم الله، في البورصة، وبعدين يتعصب يتنرفز يقوم واخد قرارات أعنف يقوم خسر فلوس، يقوم متغضبان جدا يقوم خسران أكتر. ليه؟ مش عارف يتحكم في نفسه ولا في الكنترول في المشاعر. فدي معلومة، فهو زود خبرة معلوماتية في فلوس ووقع جدا في مشاعر، فمفيش بالانس. او يبقى عنده شركة وعمال يشتم في الناس ويهين الموظفين ويطلع عينيهم ومتنرفز طول الوقت وعنده ستريس يوم جاي له امراض ويقوم ميت بدري. يا فرحتي بفلوسك. فهو بقى عنده معلومات رهيبة في كسب المال وما عندوش اي معلومات في جانب النفس ولا المشاعر، لخبط الدنيا. فهي مجموعة من البالانس متوازنة كده، لو انت مش ماشي فيها صح وحاطط خطتك في التطوير صح هتلاقي فجأة عوجت منك، فبيحصل هنا احباط وانت مش منتبه. وبأكد بقى ده انا مغطيه في كورس البداية. رقم 2، هتلاقيه بعد فترة بيفقد الثقة في نفسه اكتر، وتلاقيه يبدأ متلخبط ويفقد الثقة اكتر، ويبدأ يحس ان انا مش هقدر، ويحس بالعجز. ليه؟ لان هو ماشي غلط وعمال يقاوح ويجي له امل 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 هوب يبقى عمر، امل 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 هوب يبقى عمر، فاحباط ورا التاني ورا التالت يقوم ضارب له الثقة. تلاقيه فجأة بعضهم بيقوم عامل له كده للاسف، ودي حصلت حتى مع اجيالنا القديمه وممكن مع ابائنا واباء ابائنا يعني او اجدادنا، انه فجاه محبط وهو ماشي جنب الحيط وعاش كل حياته بقى جنب الحيط، فقد الثقه خالص. خبطه مع الثانيه مع الثالثه على حسب قدره تحمله يقوم راكن. طب يا عم انت كده ماشي غلط، ويعيش بقى راكن بقناعات سيئه وقلق من انه يحاول تاني، ولخبطه حصلت قاعد يحاول يتداركها كتير يقوم راكن. ليه؟ لو ما بدأش البداية الصح بصورة علمية دقيقة. رقم 3، دوامة تجربة أشياء كتير. أنا أخش في دوامة أقعد أجرب هنا وأطلع، ثم أجرب هنا وأطلع، ثم أجرب هنا وأطلع، وأقعد أجرب وفي الآخر عمال أجرب والمحصلة شبه ما فيش إن لم تكن خسارة أصلا. فاللي مش بادئ صح، لأن كلمة بادئ صح ليها معادلة عشان يبقى اسمها بداية صح. يعني النهاردة مثلا لو جيت تشوف كده المجالات البعيدة عن النفس، أي حد عاوز يعمل فيها حاجة بيبدأ صح. النهاردة حد عايز ينشئ بيت، ففي سورس بياخد منه معلومات صح، إزاي يعمل الأساس، إزاي يرسم رسمة البيت، كله مبني صح. فلما بيمشي على خطوات صح، إيه قبل إيه وإيه قبل إيه، فالدنيا بتتظبط. لو هو ما خدش المعلومات دي ودخل كده من غير ما حتى يعمل رسمة ورسم الأساسات وبيبني وخلاص، هيبوظ الدنيا. ممكن بعد ما يخلص يكتشف ان كان المفروض اعمل تصريف للحمام بعد ما بنى. ليه؟ لانه ما خدش خطوات صح. فاذا كان دي نتائجها عامله كده، تخيل النفس بقى لو انت مش واخد خطوات صح ايه اللي هيحصل؟ فتلاقي الدنيا لخبطت وعمال تجرب حاجات وتجرب حاجات وتجرب حاجات والدنيا بتبوظ. والناس للاسف بتعمل كده كتير، وانا بتكلم عنها بالتفصيل وعواقبها ايه والصح تعملها ازاي وتتدرج ازاي وتبدا بايه قبل ايه وتاخدها وتبقى عارف كويس قوي انا دي صح ولا لا، طب انا خدت دي ولا لسه، طب دي طب ده، فانا ماشي بخطوه بجد كده زي GPS عشان تبقى عارف التطور ماشي ازاي، فتبقى البدايه دايما صح. وده ينفع مع اي مجال ايا كان. النقطه اللي بعد كده، عدم ايجاد مردود للسعي. ده من ضمن العواقب اللي بتحصل لو مش بادئ صح. هتلاقي بعد فترة مفيش مردود للسعي، وده بيحصل كتير. اللي مش بادئ صح وبادئ عشوائي داخل كده وخلاص، لا دورة عجبته حس. خلي بالك في نقطة مهمة لازم تعرفها. من حق اي انسان، وركز كويس قوي للحتة دي وانا بقولها بصدق وبحب وبقرب وفهموها علشان تبقى فاهمها بوعي. من حق اي انسان بيعمل منتج او خدمة يعمل الدعاية اللي تبين فوائدها كما يشاء. فانا النهاردة مثلا لو دلوقتي عامل الدورة بتاعة الخوف، هتكلم عن كل ابعادها وتأثيرها وفوائدها بكل اريحية.
اللي هيحصل بقى ايه؟ هتخليك وانت عمال تبص عليها دلوقتي تحس انك عايزها. انا عملت الصح، انت اللي غلطان. ليه؟ انا دوري بعمل دعايه للدوره وببين مميزاتها وعيوبها وهتفيد ازاي. فانت لو قاعد بقى كل ما حد يعمل دعايه هتبص عليها تلاقيك عايزها. طب السؤال بقى، هي متناسبه معايا دلوقتي؟ هي في الخطه بتاعتي المرحليه ولا لا؟ ده الخطأ من عندك في قرارك بقى. وصلت؟ لان كل ما هيتعمل دوره، النهارده لو هعمل كورس عن سينكرونايز هعمله بالطريقه اللي توضح هو بيفيد ازاي، بس هل هو مرحلتك؟ لا. عشان كده بنقول ما حدش ياخد سينكرونايز رغم الدعايه اللي معموله عنه، رغم انك هتبقى شايفه وهتموت وتجربه وتعيشه، رغم انه من اغلى ان لم يكن اغلى كورس بقدمه واقوى كورس. مش مرحلتك دلوقتي. على الاقل تكون واخد كذا، واللي بيشترك بيقول له خد ده الاول والا ما تحضرش الكورس. ليه؟ مش هيفيدك كده. فانا اهو اللي عامل الدعايه، بس بقول لك لا، هو انا عاملها للي هيستحقه، للي مرحلته. فلو انت في مرحله بعيد هتشوفه اقوى قوي وهو ده، وهتحس انه عامل زي السحر كده هيطورك. لا، لانه مش مرحلتك. زي بالظبط حد ما بيعرفش يسوق ولسه ما اشتراش في حياته عربيه وشاف اعلان اخر موديل لاخر عربيه بكل امكانياتها، وعمال يتفرج بقى العربيه بتعمل ايه، والسرير بيشتغل ازاي، وازاي بينام، وازاي بيتحرك، وازاي في قدامك شاشه وبتفتح تلاقي فيه زي ثلاجه صغيره ومعرفش ايه سخن بيعمل قهوه وشاي وانترنت وموبايل ووسائل الراحه وبتمشي لوحدها بالذكاء الصناعي، وانت اصلا ما عندكش فلوس تجيب عربيه. تبقى قاعد عامل ازاي؟ الله، مش مرحلتك خالص. وصلت؟ فاذا افهمها كده، كل انسان بيعمل دعايه لدوره من حقه يبين مميزاتها كما يشاء. انت بقى قاعد هتلاقي ده بيعمل دوره، وده التاني، وده التالتة، وده الرابعه، وده الخامسه. قاعد بقى كده هتلاقي نفسك عايز تاخدهم الخمسه، هتتشتت. ان لم تكن واضع خطة حقيقية انا هتطور ازاي ودي ماشية مع خطتي ولا لا، هتتشتت. وده اللي بيضيع ناس كتير، فانا مهم تبقى عارفها اهو. وبقول لك دلوقتي ان كورس البداية هيفيدك كويس قوي انك تبقى ماشي بخريطة. حتى الاعلان ده هو ماشي معايا دلوقتي ولا لسه؟ لا، ده لسه في حاجات انا ما خلصتهاش. يبقى هشوف الاول الدورات اللي هنا والمعلومات اللي دي امشي عليها الاول، لان دي هتظبط لي اداء هنا مثلا، دي هتنقلني من المرحله دي لدي، وانا عارف ان انا في المرحله دي دلوقتي، فده لسه مش مرحلتي، فهاخده بس لما تيجي مرحلته. انا عرفت ممكن اكتبه عشان لما اوصل للمرحله دي يبقى ده من ضمن اللي هاخدهم. هتمشي صح ومرتاح ومتدرج تدرج طبيعي جدا وبمنتهى الروقان. زي حد ممكن يكون لسه ما يعرفش معلومات خالص ويعني مثلا انا كان عندي رحله طلعناها قريب، والرحله طلعت وخلصنا، ايه ده اعلنت عنها امتى؟ ما انا مش هعلنها للملأ، لان الرحله دي كانت لناس معينه واصلين لمرحله معينه، فهم عندنا داتا بتاعتهم فبعتنا لهم. وصلت؟ فاحنا بنبعت، فعشان كده خلصنا وفولنا العدد من غير اي اعلان وطلعنا الرحله وخلصناها. ليه؟ لانها المرحله لناس معينه مش لاي حد، مش هتطلع للناس بره. ولو طلعت الناس بره هيتخض، ايه ده دي غاليه جدا، ما هي مش ليك اصلا، هتتصدم من سعرها، لان اللي هتعيشوا فيها اضعاف من سعرها بس المرحله معينه. لو حد في مرحله اقل هتبقى بالنسبه له تعسيفه وعذاب عشان يجمع فلوسها اصلا، فمش مرحلتك. فهي الحياه كلها كده. وصلت؟ مهم تبقى فاهم ده عشان تبقى شارب الدنيا، تبقى فاهم التطور ده ماشي ازاي. منهج التطور ده منهج مبني على علم، مبني على خطوات، مش كده وخلاص. وصلت؟ النقطه اللي بعد كده، تلاقي نفسك تلف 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 ورجعت تاني لنفس النقطة اللي بيسموها ايه؟ انتكست. وده للأسف اللي بيكون بادئ غلط. يعني لو لقيت نفسك بيحصل لك دول، اعرف ان انت حتما بتبقى في بداية خطأ، ودخلت بداية خطأ ووقعت وانت مش واخد بالك، فعمال تلف تلف تلف. ده معناه انك مهم جدا تبدأ صح على أسس علمية حقيقية. فالنقطة المهمة ان انت بقيت فاهم الموضوع دلوقتي حالا، عرفت ايه الخطوات اللي ممكن تعملها توقعك، ايه عواقب البدايات الخطأ، وايه اللي بيخلي الناس ما تستفدش. دلوقتي بقى خطوات سريعة. لو انت انسان قادر الان انك تاخد كورس البداية، نصيحة من القلب، ده هيبقى مفيد جدا ليك، وسارع دلوقتي. كل وقت بيعدي انت
مسحوم في زحمة الحياة، مش بتضمن انك بتبدأها صح. من منظوري طبعا، وبمشيئة الله لما تحضره هتعرف منظوري عامل ازاي، وتحدي بمشيئة الله. نفترض بقى ان انت بالنسبة لك الرقم بتاع الدورة ده صعب عليك. انا هدي لك مثال بسيط دلوقتي، وفكر معايا كده. هقول لك كام مرة عدى عليك كورس وقلت أنا نفسي أخده وإن شاء الله، وكم أتخيل مشاعري السنة الجاية وأنا واخد الكورس، والكلام العشوائي اللي بيأكلش عيش ده. حلو. لو أنت النهاردة قلت أنا دلوقتي أيا كان مرتبي الدخل اللي بيدخل لي عامل إزاي، فأنا هقسم الرقم ده على 10، على 10 شهور يا سيدي. شوف أنا جايب لك أقصى حاجة إزاي. يعني كل شهر أنت بنتكلم قول مثلا $9 و7، قول $10. خلاص كده. فانا الشهر ده لغاية اوله ادي 10، الشهر اللي بعديه ال10 التانية، الشهر اللي بعديه ال10 التالتة. انت كده حرفيا عمال تتدرج. عقلك عمره ما هيكون زي عقلك من شهر ولا من 2. هتلاقي افكار بدأت تجيلك، طب اعمل كذا، طب اعمل كذا، طب في حاجة عندي مش بستخدمها ومركونة بقى لها فترة ما ينفعش ابيعها وتزود لي الرقم. هتلاقي فجأة، انا بقول لك اهو، مستحيل توصل لل10 رغم انك بادئ ان انا هخلص هجمع المبلغ ده على 10 شهور. يبقى انا كده قدام ربنا صادق النية وبسعى بجد. كده اسمي شئت، واللي بيشاء ربنا بيكون معاه. اسعى بس، شوف اللي هيحصل. حطيت خطة، وخطة بتلتزم بيها، وبيبان التزامك بعد الشهر الثالث. بعد الشهر الثالث من الالتزام تلاقي فجأة قوانين الكون بتتغير والسرعة بتزيد وهتدوقها. فانت مجرد ما تدوقها وتلاقي نفسك خلصت قبل الشهر العاشر، ممكن الشهر السادس او السابع، الحماس والطاقة بقى وانت رايح تشتريها وبتطبق اللي فيها، هتلاقي نفسك بتحط الخطوة اللي بعدها اسرع بكتير، واللي بعدها اعلى، واللي بعدها اعلى. كده انت مسكت التراك. وصلت كده؟ انا فهمت ازاي ان انا بجمع. نفترض حد بيقول لي اصل انا ممكن يكون ما عنديش دخل خالص. مفيش حاجة اسمها ما عنديش دخل، في حد عنده مصروف اكيد بيجي لك حاجة تشتري بيها حاجات. يعني اللي بيحصل ان الناس للأسف، وركز كويس قوي في الحتة دي، اللي هي كل او اكثر مصاريفه في الاستهلاك على الشهوات، اذا كان مأكل او مشرب او ملبس او حاجات مواصلات وفواتير موبايل وانترنت والكلام ده كله استهلاك. قول لي بالله عليك بقى، واحد عايش مستهلك معظم الرقم اللي بيدخل له، ده هيتطور ازاي؟ الجذب عندك هيبقى ماشي فين؟ رد عليا. هتلاقي العمر عمال يعدي، والله لو دخلك اتضاعف هيخلص قبل اخر الشهر، بقى 3 اضعاف هيخلص قبل اخر الشهر، وهتلاقي نفسك اللي انت عايزه عارف تجيبه برضه. ليه؟ لانك متبرمج على الاستهلاك. انت في جذب استهلاك، فست فست على اي حاجه. هيطلع لك حاجات مغريات، على عزومه هنا، على اكله هنا، على دماغ كوب شاي هنا، على كوب قهوه هنا، على معرفش ايه هنا، على ستايل مطعم هنا، المهم كله بيتفرتك. طب فين البناء الذات بقى؟ بناء العقل. الخطه الحقيقيه ضاعت. لكن لو انا قلت لا، ثانيه واحده كده، انا هعمل نسبه ما، وانا بقول لك اهو وتحدي، 20 انفاق على العقل والتطور و80 على اي حاجه تانية، نسبه شبه متوازنه هتعملك تطور في حياتك. 20 بس، تخيل. ال20 اللي انت هتستثمره في بناء تطورك، ابدأ حتى بشوية كتب. انا نازل النهاردة بال20 دي، ايا كان الرقم اللي داخلي في الشهر، 20% منها لبناء نفسي وللمعلومات وللكتب او الكورسات او كذا، للتطوير الذاتي، لكورس هاخده في المجال اللي هشتغل فيه ايا كان. شوف اللي هيحصل لك في حياتك. يبقى انا على الاقل عارف منظومة الصرف بتاعتي ماشية ازاي. مش كله كده. في ناس بيقعدوا لما بنقعد نتكلم في جلسات وهو بيحط خطته عشان يظبط فلوسه، في ناس بيكتشفوا ان هو والله العظيم بيصرف على الشهوات 110%. 110%. ازاي؟ ان هو هيدخل له 10، فهو صارف 10 وواخد حاجات، يعني صارف 10 اهو، واخد حاجات ب1 على امل بعدين هدفع لك لما يجي لي الشهر التاني، فهو 110%. انا عارف ان داخل لي كذا وهيدخل لي كل شهر كذا، فدايما ياخد بالمقدم ان انا هاخد وهدفع لك يوم كذا، فهو ما خلاش نفسه على 10، لا ده بقى زايد عن 10. ففي الشهر
110%. فالمحصلة ماينس دايما. قول لي ده بقى ما يعدي عليه شهر والتاني والتالت وده الجذب بيتسجل. انت لا تجذب ما تريد وانما تجذب ما انت عليه الان. قول لي هيبقى شكل حياتك عامل ازاي؟ السالب هتزيد مهما زاد دخلك. والله وانا بحلف بالله ان بيجي ناس في الجلسات والله ثم والله دخله انت ما تحلمش بيه، انت ما تحلمش عامل ازاي، وتلاقي دايما عمال يقع في الحته دي ومش واخد باله. وصلت؟ نكتفي بهذا القدر. كنت عايز ابدا الساعه 10 بقى، بس الانترنت الجميله عملت العرقله دي. ربنا يحميك يا رب. كورس البدايه هو كورس بدايه اي تطور، بدايه اي معلومات، بدايه اي رغبه في اضافه طفره في حياتك بمشيئه الله، في انك تبدا صح عشان تمسك التراك صح وتنطلق في الحياه. الان هو متاح على اكاديميه عماره. مهم اقول لك ان احنا كالعاده بنعمل سحب خلال الايام اللي جايه. الاشتراك في الدوره مفتوح لغايه يوم 27 25 بكره و26 و27. اللي بيشتركوا في الدوره في الثلاث ايام دول هنعمل بقى يوم 28 او 29 السحب على جوائز تبقى رائعه ان شاء الله كالعاده. ومهم جدا ان احنا عملنا كمان اوبشن في كورس في الاكاديميه، ان احنا بس ده ما بيكونش اللي هيدخل السحب معايا. اوبشن في الاكاديميه ان انت تقدر تشترك في الكورس على 3 اقساط، تقسمهم على 3، ولكن ده هيكون بعد انتهاء السحب. اللي اشترك في الدوره كامله هو اللي من حقه يدخل السحب، والهدايا اللي هنتكلم فيها ان شاء الله بعد ما ينتهي السحب. هتلاقي كورسات الاكاديميه كلها بلا استثناء هتلاقي فيها الاوبشن ده متاح بمشيئه الله لما تبدا، لو انت عايز تقسطه مع 3 عشان تبقى سهلت عليك وتبقى ان شاء الله بتتطور وحاطط خطه حقيقيه للتطور. فاحنا عملنا من ناحيتنا 3 اجزاء اهو او 3 اقسام. انت من عندك بقى ابدا ظبط الدنيا وحط خطتك، وربنا يحميك يا رب ويجعل كل ايامك جنات ونعيم، وتبقى نيه صادقه حقيقيه لبدايه تمكين حقيقي في الحياه بخطوات راسخه واثقه. انا ببدا وهتبقى بدايه حق وبدايه رائعه. ربنا يجعل كل ايامكم جنات ونعيم، ورمضان كريم عليكم، وان شاء الله اشوفكم قبل العيد مع بعض بمشيئه الله. مع الف سلامه.